للرجال والنساء. اخلطوا 7 حبات من القرنفل مع فنجان صغير من عسل النحل الطبيعي بهذه الطريقة، وضعه في هذا المكان كل ليلة قبل النوم. فهذا المزيج معجزة خارقة ستغير حياتكم. يعالج البروستاتا ويقوي الجسم ويجعلك بقوة 100 حصان، ويعالج أمراض القلب والتهابات الكبد، ويحسن مستوى السكري في الدم، ويعالج ضغط الدم. وسوف تستعيدون شبابكم وصحتكم حتى لو كنتم تبلغون من العمر 80 سنة. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم المزيد من الفيديوهات. وإذا كنت تناولت القرنفل أو عسل النحل ولو لمرة في حياتك، اضغط لايك. ولو كنت من المتابعين الجدد، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. إن فوائد القرنفل مع العسل يجهلها العديد من الناس، حيث يستخدم القرنفل والعسل منذ القدم لما لهما من فوائد صحية مذهلة تساعد في علاج العديد من الأمراض، إلى جانب استخدام القرنفل كتوابل. يحتوي القرنفل على مكونات كيميائية لها خصائص مضادة للبكتيريا والعديد من العناصر الغذائية الصحية التي تساعد في تخفيف المشاكل الصحية المختلفة. فوائد القرنفل مع العسل: علاج البروستاتا. يعد القرنفل من أفضل التوابل والأعشاب الصحية لعلاج البروستاتا، فيحتوي القرنفل على خصائص مضادة للميكروبات ومضادة للالتهابات، وتقي الجسم من الإصابة بالسرطان، وتحمي وتعالج تضخم البروستاتا خصوصا للرجال. وفي الوقت نفسه يعمل العسل على تقوية مناعة الجسم، مما يمنح جسمك القوة والطاقة اللازمة لمقاومة الالتهابات والجذور الحرة التي تسبب السرطان. وكما يزيد تناول العسل من إنتاج هرمون التستيرون، وهذا الهرمون مسؤول عن نمو أعضاء الجسم الداخلية وزيادة قوة العضلات والعظام وزيادة طول الجسم وإنتاج خلايا الدم الحمراء. طريقة التحضير: ضع 2 إلى 3 فصوص من القرنفل مع معلقتين من عسل النحل، ونضيف إليهما ربع كوب عصير الليمون وملعقتين زيت الزيتون، ونصب عليهم كوب ماء ساخن، ونغلق الكوب جيدا، ونترك المزيج يتجانس لفترة 30 دقيقة. ومن ثم قم بتصفية المشروب من حبات القرنفل وتناوله. يتم تكرار هذه الوصفة مرة واحدة كل 48 ساعة قبل النوم. القرنفل والعسل لعلاج التهاب الحلق. ولأن العسل لزج فإنه يغلف الحلق ويحفز الأعصاب التي تقلل حساسية السعال، غالبا ما يرتبط التهاب الحلق بالعدوى. كما يساعد خلط القرنفل والعسل على تخفيف الالتهاب والألم المصاحب للعدوى. هذه الطريقة فعالة جدا أيضا ضد التهاب البلعوم. طريقة التحضير: ضع 2 إلى 3 فصوص من القرنفل على ملعقة كبيرة من العسل، وامزجهما مع بعضهم البعض، واترك المزيج في وعاء مغلق لفترة 30 دقيقة. ثم انزع حبات القرنفل من المزيج وتناول ملعقة عسل نحل. ولا تشرب الماء مباشرة بعد تناول مستخلص القرنفل والعسل حتى يتمكن العسل من البقاء لفترة أطول على حلقك. افعل ذلك كل 4 إلى 5 ساعات للحصول على راحة سريعة من التهاب الحلق. القرنفل والعسل لقرحة الفم: عادة ما تحدث تقرحات الفم بسبب الإصابة، مثل قضم داخل خدك عن طريق الخطأ. القرنفل هو عامل قوي مضاد للالتهابات. يحتوي القرنفل أيضا على مخدر طبيعي يساعد في تخفيف الألم الناتج عن تقرحات الفم. فائدة خلطة القرنفل والعسل هي أنه يعمل كمساعد علاجي ممتاز لعلاج تقرحات الفم. يساعد تأثير العسل المضاد للبكتيريا والمهدئ في توفير الراحة. طريقة التحضير: ضع بضع قطرات من العسل إلى نصف ملعقة صغيرة من مسحوق القرنفل. ضع هذا المزيج على القرح واتركها لبضع دقائق. افعل ذلك 3 مرات على الأقل يوميا لرؤية النتيجة. القرنفل والعسل للغثيان: يساعد القرنفل والعسل في التخلص من الغثيان. قد يسبب الغثيان دوار الحركة أو دوار البحر أو الألم الشديد أو الإجهاد العاطفي أو أي مضاعفات صحية، في بعض الحالات بسبب الالتهابات أو الإفراط في الأكل. ومع ذلك فإن السبب الأكثر شيوعا هو عسر الهضم الناتج عن العدوى. لا ينبغي أن تكون الأدوية الحديثة هي السبب الوحيد للتعامل مع الغثيان. مزيج من القرنفل والعسل علاج رائع للتخفيف من أعراض الغثيان. طريقة التحضير: اصنع مسحوقا من 4 إلى 5 فصوص قرنفل محمصة جافة باستخدام الهون والمدقة، أو يمكنك أيضا طحنها باستخدام مطحنة. أضف رشة من مسحوق القرنفل إلى ملعقة صغيرة من العسل واخلطهم جيدا. العق هذا المزيج إذا كان لديك إحساس بالتقيؤ. هذه الطريقة آمنة حتى أثناء الحمل. هل يسكن مزيج
مزيج العسل مع القرنفل. آلام الأضراس والأسنان. في الواقع إن تناول ملعقة واحدة من مزيج العسل المخلوط بمسحوق القرنفل عن طريق وضع فص من القرنفل والضغط عليها على السن أو الضرس المصاب يؤدي إلى تخفيف الألم، ومن الممكن الاستمرار في مضغه، مما يزيد من تأثيره المسكن بشكل كبير ويطيل من تأثيره على العصب الداخلي للأضراس أو الأسنان، وكذلك لتعطير تجويف الفم وتحسين الرائحة والتعقيم وكذلك تنظيف اللثة. كيف تستهلك مزيج القرنفل مع العسل؟ للاستفادة من فوائده يمكن تناوله كمزيج عن طريق الفم أو وضع فصين من القرنفل تحت لسانك قبل الذهاب إلى الفراش ليلا. بعد ذلك تناول ملعقة من عسل النحل الطبيعي واشرب كوبا واحدا من الماء الفاتر. هذا سوف يساعد في التخلص من العديد من المشاكل الصحية بما في ذلك مشكلة الضعف العام عند الرجال والنساء وعلاج تضخم البروستاتا. هل كنت تعلم أنه يمكن لمزيج القرنفل والعسل أن يخلصك من التدخين بشكل نهائي؟ هل أنت بصدد الإقلاع عن التدخين؟ يمكنك تحقيق ذلك الهدف عن طريق تناول ملعقة يوميا من مزيج القرنفل مع العسل كلما اشتهيت التدخين، فيعمل مزيج القرنفل على تحويل عقلك ويساعدك على التخلص من إدمانك. وكما أكدت بعض الأبحاث العلمية أن لتناول مزيج ماء القرنفل والعسل قدرة خارقة على تنظيم مستويات السكر في الدم، وتساعد خصائصه المضادة للأكسدة في تقليل موت الخلايا وبالتالي تحسين صحة الكبد. الآثار الجانبية لتناول مزيج القرنفل مع العسل. إذا كنت تستهلك مزيج القرنفل مع العسل لأغراض طبية فقد تواجه التأثيرات المرغوبة جنبا إلى جنب مع بعض الآثار الجانبية لهذا المزيج، فيما يلي بعض الآثار الجانبية الشائعة بعد تناول مزيج القرنفل والعسل: تقرحات الفم، حرقان في المعدة، التهاب الحلق، التقيؤ، صعوبة في التنفس، دوخة، زيادة خطر حدوث تسوس الأسنان. الجرعة الموصى بها من مزيج القرنفل مع العسل: يجب ألا تتناول أكثر من جرعة القرنفل مع العسل الموصى بها. قرنفل مسحوق نصف ملعقة صغيرة مقسمة إلى جرعتين، أي ربع ملعقة صغيرة في كل مرة. عسل النحل 1 إلى 2 ملعقة يوميا أو حسب متطلباتك، كما أن الجرعة الموصى بها من القرنفل هي 15 جرام بناء على وزن الجسم، ومع ذلك فقد وجد أنه فعال للغاية حتى في الجرعات المنخفضة. فوائد القرنفل مع العسل: تخفيف قرحة المعدة. يساعد القرنفل مع العسل في تخفيف آلام قرحة المعدة، كما يعمل هذا المزيج على تلطيف قرحة المعدة وتعزيز عملية الشفاء. خصائص مسكنة ومضادة للالتهابات. يحتوي مزيج القرنفل والعسل على مركب الأوجينول الذي له خصائص مسكنة ومضادة للالتهابات، هذا يجعله علاجا رائعا للصداع ونزلات البرد والحمى. صحة العين. إلى جانب الخصائص المضادة للالتهابات والتي يمتلكها مزيج القرنفل مع العسل، فإن الفوائد الأخرى لمزيج القرنفل مع العسل هي تحسين البصر والرؤية، فمزج حبات القرنفل مع ملعقة من عسل النحل يعزز الرؤية السليمة، كما يساهم في القضاء على إعتام عدسة العين في العين وهو سبب رئيسي لضعف الرؤية. صحة الدماغ. تناول ملعقة واحدة يوميا من مزيج القرنفل مع العسل يحسن الذاكرة والفهم، مفيد للأشخاص المصابين بالخرف ومرض الزهايمر ومرض باركنسون. يحسن وظيفة المثانة. تناول ملعقة واحدة من مزيج القرنفل مع العسل يحسن وظيفة عضلات المثانة، كما يمنع سلس البول. علاج الضعف العام. مزيج القرنفل مع العسل يحسن من حركة الدورة الدموية داخل الجسم، مما يزيد من تدفق الدم إلى جميع أعضاء الجسم، كما أن تناول مزيج القرنفل مع العسل يمد جسمك بالطاقة والنشاط طوال اليوم، مما يجعله أفضل بديلا طبيعي وصحي عن المنشطات الكيميائية. يخفف الانتفاخ. يعمل مزيج القرنفل مع العسل على إزالة الغازات الزائدة في المعدة والأمعاء، كما يخفف الانتفاخ. خصائص مضادة للسرطان. يحتوي مزيج القرنفل مع العسل على خصائص مضادة للسرطان، وبالتالي يساعدان في الوقاية من السرطان. ضغط الدم. من الفوائد الأخرى المثيرة للاهتمام لمزيج القرنفل والعسل قدرته على تنظيم ضغط الدم والحفاظ على مستواه المثالي. للرضع وكبار السن. يمكن إعطاء مزيج القرنفل مع العسل للأطفال فوق سن 3 سنوات وحتى كبار السن، لكن إذا كنت تعاني أي من الأمراض المزمنة يجب مراجعة طبيبك المختص قبل تناول القرنفل لمعرفة ما هو المقدار الآمن لصحتك. لفقدان الوزن. ملعقة واحدة من مزيج القرنفل مع العسل تساعد في نظامك الغذائي لفقدان الوزن. صحة الجلد. إن تناول ملعقة يوميا من مزيج القرنفل والعسل مفيد جدا للبشرة،
10. مستويات السكر في الدم. يعد تناول القرنفل مع العسل بالجرعات الموصى بها يعمل على تنظيم سكر الدم ويحافظ على مستوياته. صحة الكبد. يعزز مزيج القرنفل مع العسل من وظيفة الكبد. يحسن نمو الشعر. يعزز تناول ملعقة واحدة يوميا من مزيج القرنفل مع العسل على نمو الشعر. صحة القلب. تساعد ملعقة واحدة من مزيج القرنفل مع العسل على تحسين وظيفة القلب والمعدة والكلى. آلام البواسير. يساعد تناول مزيج القرنفل مع العسل على تليين البراز وتخفيف الآلام لدى المصابين بالبواسير، مخففا لالتهاب الحلق. القرنفل مع العسل فعالان في التهاب الحلق والتهاب اللوزتين. يمنع الربو. يخفف مزيج القرنفل مع العسل الربو ويعالج السعال واحتقان الأنف والتهابات الجهاز التنفسي العلوي. يهدئ الجهاز الهضمي. يعد مزيج القرنفل مع العسل من أقوى الوصفات الصحية التي تساعد على تهدئة الجهاز الهضمي. فوائد القرنفل للتخسيس. يقوم القرنفل بتحفيز عملية التمثيل الغذائي وبالتالي يساعد في إنقاص الوزن. تشتمل التوابل أيضا على خصائص مضادة للكوليسترول والدهون. في حالة دمج هذه التوابل القوية مع الفلفل والقرفة وبذور الكمون فإنها تساعد في زيادة معدل الأيض لدينا، مما يساعدنا في النهاية على إنقاص الوزن. بصرف النظر عن هذا، يشتمل القرنفل أيضا على مضادات الأكسدة التي تقوم بالتقليل من الإجهاد التأكسدي، حيث أن التقليل من الإجهاد التأكسدي يخفض من خطر أن تصاب بأمراض مزمنة. من الشائع أيضا معرفة أن القرنفل يتحكم في نسبة السكر في الدم ويجعلها تحت السيطرة. أفضل طريقة لاستخدام القرنفل لفقدان الوزن: سوف تحتاج إلى 50 جرام قرنفل و50 جرام قرفة و50 جرام بذور الكمون. طريقة التحضير: نحمص كل المكونات في مقلاة جافة إلى أن نحصل على رائحتها. الآن نقوم بطحنها وتحويلها إلى مسحوق ناعم وتخزينها في وعاء محكم الغلق. طريقة الاستهلاك: نغلي ملعقة كبيرة من هذا الخليط داخل كوب من الماء ونتركه يبرد ونخلطه مع ملعقة صغيرة من العسل قبل النوم بنصف ساعة. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. نرجو منكم إذا استفدت ولو بمعلومة واحدة من هذا الفيديو لا تبخل علينا بالإعجاب والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.